سلام الله عليكم حبيباتي، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا في اتم الصحة والعافية. مرحبا بكم في الصفحة الرسمية لأم عبد الرحمن او بالاحرى القناة الرسمية. البنات بالمناسبة انا عندي غير هذه القناة، كي نحل قناة واحدة اخرى راني نعلمكم، راني نبارطاجيها لكم في المنتدى، نهضر لكم عليها في الصفحات تاعي كامل. هذه هي القناة تاعي، كاينه بزاف اللي دخلوا عندي وقالوا لي ام عبد الرحمن رانا دخلنا لقدام قناة ورانا نلقاو في نفس الصوت تاعك ونفس الفيديوهات. انا هذه هي القناة اللي عندي، الاخرين ممكن يكونوا قنواتي اللي بعتهم، ممكن يكونوا عباد واحد اخرين راهم يهزوا في فيديوهاتي ويحطوهم، الله اعلم. المهم ان اللي لقات روحها راهي تشوف في نفس الفيديوهات في قناة واحدة اخرى، ابعثوا لي في capture برك في الواتساب ولا في الانستغرام ولا في فيسبوك ونشوفوا الحالة كيفاه هكا حبيباتي. المهم هنا رانا نخدموا مع بعضنا كراكو على القطيفه المون بطريقة سهلة. هنا كيما راكم تشوفوا رانا درنا la broche تاعنا ودورنا عليها بالدربوكه فقط، طريقه سهلة مهله. الكراكو هذا كي تشوفوه راهو يبان راقي، يتبان خدمته واعرة، تقولوا بالك راهو طرز مزج بين الطرز وال perlage، بصح راهو perlage احترافي. اللي حبت البنات تعلم كراكو كيما هكا بعد تخدموا بهادو التقنيات، شوفوا لهاد الفيديوهات الا ما عرفتوش راني مدايره الدورة فيها هادو التقنيات اللي شاركتهم معكم في هاد الكراكوات وراح تتعلموهم بالطبع والشان. مرحبا بالجميع، راح نخلي لكم رقمي تاع الواتساب اللي حبيت تدخل في الدورة التعليمية عن بعد، دوره مستوى اول ومستوى ثاني، ودوره صدر بلوزة وهراني راهي قريب تكمل، تسمى اللي راهم حابين يحبوا يجيو يسجلوا مرحبا بكم. السعر راهو في متناول الجميع، سواء حبيتو تكومونديو رشمات هاد الكراكو سيتاني راهي متوفرة، اللي حبت تتواصل عبر الواتساب. المهم حبيباتي هذه هي، حبيتو تدخلوا في الدورة، حبيتو تسجلوا في، حبيتو تديو تكومونديو كراكو كيما هكا، حبيتو تكومونديو رشمه، مرحبا بكم عبر الواتساب فقط، ما تعيطوليش رجاء، مكالمة هاتفيه message برك يكفي اني رايحة نجاوبكم كامل. المهم حبيباتي اللي وصلت معنا هاد الانت la vidéo تحط معنا j'aime ومرحبا بكم. يا اخي ديما نبارطاجي معاكم، وكاين بزاف اللي راهم استفادوا من هاد القناة والحمد لله على هاد النجاح. ماشي زعما راني قاعدة غير نشهر بال produit تاعي وراني قاعدة نخدم زعما هكا وهكا، راني نعطيكم في الافادة وفي نفس الوقت نكونوا مفيدين ومستفيدين. كما قلت لكم ما تبخلوناش ب j'aime، ما تبخلوناش ب commentaire، اعطيونا رايكم في التعليقات، خرجوا les couleurs ما خرجوش les couleurs هكذا باش تعم الفائدة على الجميع، وناخذ انا ثاني رايكم بصدر رحب. هذه التقنية البنات راني استعملتها بزاف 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 و vraiment صح تهبل تهبل تهبل. المهم كراكوات من هادو راهم داروا عندي tendance العام اللي فات وزاد جاني العام هذا الحمد لله، هاني قاعدة نخدم فيه. المهم عام الاول راني خدمت منهم ما شاء الله بهذه التقنية، والحمد لله راهم عباد بزاف ولاو يخدموا بهذه التقنيات اللي شاركتهم في هذا النوع من الكراكوات. ما يبانوا طرز، ما يبانوا perlage، ما يبانوا شعره، ما يبانوا هك، ما يبانوا هك، وهو في الحقيقة راهو perlage في perlage. تبعوا الفيديو الاخير باش تشوفوا الكراكو كيفاش جا واجد، جا بسم الله ما شاء الله. البنات هنايا راني درت بياره في النص وندور عليها بال cassé، bien sûr ال cassé راهو ممو العين، ال cassé راهو قلب الحبة، هو اللي راهو قاعد يمشي، هو اللي رانا نستعملوه، هو اللي خدمته بالطبع والشان. هذه التقنية وشي تاني راهي موجودة في الدورة وتقدروا تعلموا ما منا اللي تعود وحده شوية هكا راسها خفيف ولا غير تقدر تهز. وشنو الدورة تاعي راهي ماهيش غالية خلاص، راهي في متناول الجميع. هنا كما راكم تشوفوا رانا قاعدين نمشيو ب6 cassé ونعاودو نمشيو. مهم الخدمة في الكراكو بال perlage بالعقاش الحر تصلح bombé كي تعود طرز، ولا تقدروا تستعملوا معاها ال passé plein، بصح كي يعود perlage في perlage من المستحسن نديروه bombé. voilà روعه هكذا. شفتو كي نعودو هابطين نفسها وحنا طالعين نفسها وحنايا هابطين، شنو هذيك ما تجي من داخل للبرا، وكي نعودو هابطين تجي من برا للداخل. المهم نعدت لكم كل حاجة في الكراكو تاعي. Aussi le stress تاني رانا ما ننساوهش، رانا تاني ندخلوه في كلش. الكراكوات كيما هكا ما ندخلش فيهم les strass بزاف، ما نلصقهمش باللصقه، نلصقهم غير بالبرا والخيط كيما راكم تشوفوا، parce que اللصقه الا لصقت في القطيفه راهي ما تتنحاش، في الساطع تتنحى شوية، ما تتنحاش بزاف بزاف بصح تتنحى، بصح في القطيفه راهي ما تتنحاش، كارثة. كملنا اللوايه تاعنا، رايحين نمشيو le tour تاعنا بهاد les cristals على شكل pyramide. Voilà. المهم تخلطوش les couleurs في نوع من هاد الكراكوات، ما تخلطوش فيهم les couleurs. هاني قلتها لكم كيما هنايا، انا هنا هاد العنق حمام ال vert هذا راهو يتلاون، يبان لكم موف، يبان لكم vert، يبان لكم. انا هذا راهي حتمتو عليا مولات الكراكو برك، sinon انا كون جات ليا راني نديرو doré في ال doré ولا doré و bronze و ça y est، ما ندخلش فيه les couleurs باش يجي راقي ويجي كراكو. Sinon كون ندخلو عليه les couleurs راه يولي قندوره، parce que القندوره هي نحطو فيها les couleurs بزاف. ثقة وخبرة مع أم عبد الرحمن. أخي ديما نعتلكم الطريقة من كلش، ونزيد نعتلكم تناسق الألوان. هي العموم القندورة البيضاء هي اللي ندخلوا عليها les couleurs بزاف تاع العروسة اللي تبدا بها العروسة الصديرة. على العموم الحاجة البيضاء، بصح كي تعود في الكراكو والله نستعمل أنا ال doré برك يعود بيض. شوفوا هنا كيفاش جات راقية، doré في ال doré تهبل تهبل. أنا راني حنستعمل البيسبول، بيسبول الخدمة به تاني راهي ما شاء الله تمشي روعة. والدربوكة الصغيرة اللي هي مم العين، الدربوكة الصغيرة راهي تاني بها الخدمة تهبل. والقصب تاني خدمة به تهبل تاني في القصب. على العموم السلعة كلها راهي مليحة نخدمو بها كلش. انا كيما شفتوني دوكا راني نفس السلعة نخدم بها كراكوات، القفاطن، القنادر، سدوله، بلوزة وهراني، وتختلف من تقنية لتقنية فقط. اللي لحقت لحد الان تاع la vidéo مازالت ما حطتش ال j'aime، نقول لك حبيبتي هيا حطي ال j'aime، ما عندك ما تسناي. كراكو راه هو راني كملتو في الليل البنات، راهي 11 تاع الليل بالسيف كملتو finito، ورايحه نبعثو غدوه ان شاء الله البيكور الجي. هذا هو البنات الكراكو تاعنا، فيه امام هاهم وهاي الطريقة البنات، ما خبيت عليكم والو، نعت لكم الطريقة كامل كيفاش عمرتها بالتفصيل الممل. فيه امام هكذا، وفيه خلف هاهو، هذا هو. اللي حبيت تكوموندي البنات الرشمه تاعو راهي متوفرة، حبيتوا البنات تخدموه عندي تما تكومونديو كراكو كيما هكذا تاني مرحبا بكم، عطيوني الوقت برك. حبيتوا تدخلوا في الدورة التعليمية وتتعلموا البنات كيفاش تخدموا كراكو كيما هكا من داركم تاني مرحبا بكم. وهنايا كيما راكم تشوفوا هادو les manches دارتهم شوية مدايرين l'essentiel البنات، دارتهم شوية قصار. كي تخيط البنات راهي راح تبعته لي ان شاء الله مخيط ونشاركو معكم، ما على باليش الا نشاركو معكم هنايا في الفيديو ولا نحطو لكم في المنتدى. المهم الله هو كيفاش حطيت هاد الفيديو. انا نقول لكم انتهى وقتي بمعكم، ما تنساوش تدعمونا، تبارطاجيونا الفيديوهات، تبارطاجيونا القناة، ومرحبا بكم. حبيتوا تدخلوا للدورة مرحبا بكم، حبيتوا تخدموا عندي مرحبا بكم، حبيتوا تكومونديو رشمه مرحبا بكم. الرقم تاعي راح نخلي لكم في اول تعليق مثبت، رجاء البنات برك ابعثوا لي في الواتساب، ما تعيطوليش، ابعثوا لي واتساب، انستغرام. غير اللي ما عندهاش الواتساب تبعث لي في الفايبر، تبعث لي في التليجرام، واللي ما عندهاش هادو كامل تتحتم تعيط، بصح ما تعيطوليش في الهاتف غير لا كانت تحتمت هكذا حبيباتي. المهم هذا هو الكراكو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه، والى اللقاء.